امشي عثمان، اليوم عازمك على فلافل الا على العالم. امشي تعال، شلون فلافل؟ السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي، تفضل قول. خويا، رحمة على والدك، فد لفتين مرتبات من ايدك هاي الطيبه. صار، دلة، تؤمر. يعني مالتها بدون ثلاثة مو؟ يا حبيبي. يقول قلبك، عاشت ايدك والله. عاشت ايدك، عاشت ايدك. يقول قلبك. عاشت ايدك. واحدة ثانية؟ يا بعد حبيبي، بعد وحده، انا بزلاطه هني. هذا خيار. قليل خيار. خيار عراقي على السالفة، وهاي طماطم. الحركة العراقية كيف يسووها؟ لفات العالم. عمو حبيبي. عمبا حبيبي، عمبا. غرقها بالعنبة. الف عافية، هنا امك. خويا، رحمة على والدك، الحساب الحساب. الو، انضربت السيارة، لا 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 لا. خويا، الحساب يمي، الحساب يمي. ماكو شيء، ماكو ثلاث قوطتين بيبسي، رحمة على والدك. شالوا السيارة، من شالها؟ انا ادفع، انا ادفع. يلا، ماكو شيء. انا ادفع شال السيارة، انا ادفع. سيدي، ثواني، هاي الدراجة ويانا هم. خير، هاي شكو؟ خو ماكو شيء حبيبي، دراجتي. خويا، ماكو، الدراجات كلهن حجز. خويا، رحمة الوالدك، طابقها بباب بيتنا، وين اوديها؟ بالهول؟ وحتى مطلوب عليها والله. خويا، حتى لو باب البيت اخذها، لو غرامة 200 وحجزك وياها. شلون غرامة 200 وحبس واقف سيدي، هاي الدراجة هم وياهن. الله، اعطتني الموقع، وين صارت ما ادري وين الموقع. فدوى العينش تعطيتيني اياه، واقف انا يم الموقع. يلا، فدوى العينش، بس استعجل حجي، الله يوفقك، صار لي ساعة واقف يا معوده. وينك؟ بس قولي لي تجين لو لا، تردين الطلب لو لا الغيه. عمو، بس من رخصتك حبيبي، فدوى عمرك، هاي العمارة دا اشوفها، الطابق الثالث. اي، بس قل لهم تردون الطلب لو لا، بس فهمني، دق الباب عليهم، قل لهم تردون الطلب. اي والله، استعجل لي حبيبي. عمو، بشرني. المرأة مسافرة، تقول الغي الطلب. ها؟ مسافرة. قاعدين نجاوب عليه. يلا عمي، شكرا شكرا. يعني ادري انت شكو وافقت على خو الغيه، خليني انا انت استغفر عم، الله يساعدها للتوصيل والله العظيم. هاي شلون بالله؟ عثمان، انا جدي الله يرحمه عاف لي ورث يمكن، الله لا يكذبني، بالمليون دولار. حتى انا جدي قبل لا يتوفى عاف لنا قطع اراضي وبساتين ومجمعات تطلع شي 50 40 مجمع كامل مبني كامل كامل. اقول لك، انت جدك ايش عاف لك؟ اقول لك اي صدق، وانت جدك شو ورثت من عنده؟ يا ابي انا بدي باقر شنو؟ لا قاعد علي هو. هو بده يحكي، هذا اسوي. لا بدأ، يلا باقر، يلا يلا، cue. وعليكم السلام حبيبي، تفضل قول. cue. خويا، رحمة على والدك، الحساب الحساب. الو، لكن ضربت السيارة، لا لا لا. يم الحساب، يم اخويا، يم الحساب. لا لا، ماكو شيء، ماكو شيء.